الحلقة اليوم، واحد الوقت كنا خدامين، انا كنت في الشرطة القضائيه، كنت في la PJ، وهذا النهار كنت فيها الديمومه، كنا في la permanence في الديمومه خدامين. اتصلت بينا قاعة المواصلات، الدراري قاعة المواصلات هما اللي مكلفين التليفون، تستقبلوا الشكايات من عند الناس. هبط وقال لنا: ودي غنمشيو، شوف خرجوا، راه كاين واحد المشكل، واحد خينا في واحد الدار راه جاب سلاح، سلاح الصيد، جاب سلاح وراه ضرب شي كلب وسط الدار ديال مواليها، وراه داخل في الدار، راه منوض لهم شي روينه تما، راه تيهدد بالقتل وكذا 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 وكذا. حنا قلنا هذا شي واحد يمكن كما كان الحال هو خطير parce que عنده سلاح. مشينا معولين باش نردو بالنا مع هذا السيد هذا. وصلنا لذاك العنوان اللي قالوا لنا، قدام واحد الدار لقينا شي ناس واقفين، ولكن بعدين من الدار، واقفين على التروطوار. حنا نزلنا، واحد قال لنا: هو الداخل، ها هو الداخل، ها هو الداخل. قلت له: مالو؟ شنو الداخل؟ قال لي: واحد السيد سلاح راه تيضرب الداخل، راه تيضرب. حنا قلنا هذا شي واحد تيقتل الداخل، راه جبد سلاح وتيقتل. وجبنا السلاح ديالنا عندي فاش راي، ربما هاد السيد خرجنا بالسلاح ديالو. الباب مسدود، دقينا في الباب ورادين من مع الباب. واحد السيد حلت الباب وهي تقول، قلنا لا بوليس لك، زيدوا سيدي، زيدوا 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 سيدي زيدوا. تلقاو داخل، دخلنا تلقى واحد السيد شاد واحد مكحله، سلاح او سلاح. ديما عندي المشكل ديال سلاح، تيقولوا لي الناس في ال commentaire: ما تقولش السي خرا سلاح وسلاح سلاح. ايوا مشات هذا شاد السلاح ديالو هكا وجالس ولابس غير واحد ال sous-vêtement والسروال ورجليه حفيانه، وجالس على واحد الكرسي وحرقان. دخلنا قلنا: السلام عليكم. قال لك السلام، ولكن كنا رادين بالنا ربما هاد السيد يمشي السلاح ديالو. السلام عليكم، وبغتناه قلنا تلقى، قال لك: ها هو ها هو، شدوا سيدي شدوا، هاك شدوا سلاح، شدوا هاك. شنو هي هذيك؟ carabine فيها القرطاس؟ قال لك ولا فيها القرطاس. انا تنفهم في الصيد ديال في السلاح ديال الصيد. حليتها لقيت فيها ثلاثة قرطاسات، لان هي carabine فيها اربعة قرطاسات. كما تعرفوا الصياده كانوا خمسة ونقصوا وحده، بيو الغابات حيدوا وحده ولا اربعه، او فيها ثلاثة قرطاسات لداخل. ديتها لواحد الصديق ديالي، خويتها لي من القرطاس وعطيتها ليه، وقلت له شنو واقع. واحد الدري عنده شي 16 عام تيغوت تيقول: يا عمي راه قتل لي كلبي، يا عمي راه قتل لي كلبي، راه قتل لي الكلب ديالي. قلت له: صافي، غير بشوية غير بشويه، فين هذا الكلب ديالك؟ قال لي: ها هو الكلب ديالي ميت، ها هو عمي ها هو. وذاك الدري فيه الدم، هذاك الولد فيه الدم. طلينا تلقاو في الدروج واحد الكلب مقتول، كلب مقتول في الدروج. امو ام داك الولد تقول ليه: قلت لك بعد مني، دي لي الكلب، حيدوا عليا من هنا، قلت لك عطي الكلب لمولاه، الكلب ماشي تا ديالك، عطية لمولاه، شحال جيت معك على الكلب الشريفه. قلت له: واش حنا جينا نحلوا المشكل ديال الكلب؟ هاد السيد قتل، شنو وقع اسيد؟ شنو وقع؟ قالت لك: اسيدي ها هو سولو، ها هو سولو، ها هو. قلنا: شنو وقع اسيدي؟ قال لك: اسيدي جيت نقلب على مراتي، جيت عندهم تنقلب على مراتي، بغيت نقتلها، مراتي بغيت نقتلها. اشنو وقع الشريف؟ اشنو وقع؟ مراتي بغيت نقتلها، مراتي شفتها مع واحد وجيت تنقلب عليها، ومن بغيت نطلع الفوق تلقى لي الكلب، نقلب عليها في السطح تكون مخبيه، تلقى لي كلب ضربته وضربتي. قلبتي السطح واش كاين ولا لا؟ قلبت سيدي ما كايناش. ديك البنت مثل الولد باقا شويه، عندها شي 40 عام، تتقول لواحد المراة كبيرة كانت هي تتهضر تتغوت، تتقول لها: الشيء اللي بغيتي صافي، الشيء اللي بغيتي، تبع بناتك، ها بناتك فين خرجوك، ها بنتك فين خرجتك، شوفي ها انت لا فضيحه، شو لا فضيحة درتي. قلنا السيد يلاه معنا، الله يرحم والديك la permanence. خرجنا السيد في واحد الحاله، السيد بحال هيجان. خرجنا ديك المراة قلنا: لبسي جلابتك، لبسي جلابتك. الدار ديال من هادي؟ قالت ديالي يا سيدي. شكون هادي؟ امك؟ راجلك فين هو؟ ها خدامه سيدي. شنو وقع؟ شنو وقع اسيدي؟ جات يقلب على اختي اللي هي مراته، جات يدق، حلنا الباب، حلنا الباب، فينا هي؟ فينا هي؟ فينا هي؟ وهز السلاح في يدو، دخل الكوزينه، حل ال potager، حل الثلاجه، دخل البيت النعاس ديالنا، البيت النعاس ديال امي، طلع غادي طلع تيجري للدروج، تلقاه الكلب ضربو، قتل الكلب، وطلع راه رون فوق السطح ولا كل شيء. طلعنا السطح لقينا السطح في واحد جوج بيوت. واحد يمكن ديال الصابون، واحد البيت يمكن ديال داك الولد، شفت فيه فراش وفيه داكشي، ولكن داكشي كلشي مرون. هبطنا السيد، هبطناه، دخلناه الطوموبيل. لبسي جلابتك انت، لبسي جلابتي، يلاه معانا. ياك الدري، يلاه معانا، يلاه يلاه انت معانا. زيد داك الدري باش ما يبقاش تما يدير شي فضيحة مع داك الكلب اللي ميت. خرجنا، دينا السيد la permanence. السيد اش تيقول؟ تيقول سيدي انا خدام، هو خدام في واحد ال carrière، واحد المقلع ديال الحجر. انا خدام اليوم سيدي، انا مشيت للخدمة مع الصباح مشيت. قالت لي المراة انا غنمشي للحمام. هاد المراة عندي مع سي جوج وليدات راهم في الدار، راهم كاين في الدار، لقيتهم في الدار جالسين. زيد وقال لك راه جالسين مع اختي. واخا. قالت لي غنمشيو للحمام. قلت لها سيري للحمام. مشات سيدي الحمام كيما مولفه، انا ما على بالي والو. لقيت سيدي مشي يشري النعناع والسكر. حنا تما في الخدمة تنديرو اتاي. هزيت موطوري، عنده هو موتور. تيقول قطعت الطريق، هاد ال carrière جا خارج المدينه. قطعت الطريق باش غندوز عند واحد مول الحانوت. انا غنقطع، واحد الطوموبيل تتسنى تدوز قدامي، بانت ليا فيها مرتي، مرتي مع واحد، العين في العين. شافتني سيدي هبطت وجهها، والاخر هو كسيري. تبعتهم سيدي بالموتور ولكن ما شديتهمش. تبعتهم بالموتور ما شديتهمش سيدي، هما يجبدوا وانا نجبد، انا تنطير بغيت نموت سيدي. ولكن هو عطا ودخل لي مع داك الجبل وزاد مع الطريق. هذه مشكلة هذه. وفين مشات هي دابا؟ هو ما عرفت سيدي، انا شفتها وجهي في وجهها. ايوا اش درتي؟ جيت سيدي للدار، خلي ما ديت لا اتاي الاخوان، ما رجعت لل carrière، جيت نجري للدار. جيت نجري للدار، لقيت اختي تما مع الدراري، لان اختي تجي عندي ديما. قالت لي راه لقيت غير الدراري بوحدهم. قلت لها، قالت لي مشات للحمام. قلب في الدار ما لقاها شيء، هز سلاحو غطاه وشد الطريق ومشى عند نسابو، هذوك الناس اللي كانوا عنده نسابو، ودخل عند نسابو تما فين ذلك المصيبة اللي حنا مشينا جبنا عليها. وهاد مرتك فين مشات دابا؟ ما عرفت سيدي. جلسناه بردناه، قلنا غير جلس صاحبي، ما عرفتي واش هي ولا ماشي هي، وتقد تكون ماشي هي، وتقد تكون ماشي هي. ولكن سيدي ومشيت للحمام وقول لي ما جاتش، راه مشيت للحمام، قول لي ما جاتش، راه ما جاتش، ما مشيتش للحمام كاع، ما كاينش. وحوايج الحمام واش عندك في الدار؟ وما سيدي كاع ما عرفت هزتهم ولا ما هزتهمش. قلنا سيدي حنا غير تنبردوا، يلا معنا لدارك. يلا ركبنا دينا لدارو. خرجتينا اختو، السلام عليكم السلام. دوك جوج ولاد مساكن، واحد الدري صغار، عرفتي تيشوفوا فينا. وراك تعرفوا الدراري الصغار تكون شي مشكل في الدار ما قادينش عليه، عينيهم تيشوفوا فينا هكا خايفين، تيترعدوا. شافوا الطوموبيل البوليس، شافوا شي. ما تنبغيش الدراري الصغار بحال نشوفهم. في جل الحالات اللي دوزت انا، لما تنتشوكا وتيبقاو فيها شي دراري صغار، تتكون شي مصيبة في شي دار، تنبقى نشوف دوك الدراري صار تيترعدوا. وتي هذا شديت وجه الدراري، تنقول ما تخافش اودي، ما تخافش، كذا كذا. قلت لها شوفي اختي واش عندها حوايج الحمام هنايا؟ قالت لك لا سيدي، انا ما تعرفش حوايجها. قالت لك سيدي تيكونوا هنا في هاد الدوش، عنده الدوش. ما كاينش. لا سيدي، تيكونوا واحد جوج سطوله هنا وفيهم حوايج الحمام ديالو، داكشي ما كاينينش. اذا مشات للحمام، هو يمكن مشات للحمام. واحد الدري شوية مفقه ولا، قلنا ليه ولا وليدي حضرتي المفاش مشات للحمام؟ قالنا اه مشات للحمام. فوقاش مشات للحمام؟ وين مشات للحمام؟ لان هذاك الراجل مسكين تمارته مشكلته تيمشي مع الصباح وتيجي حتى العشيه، لان ذاك ال carrière خارج على المدينه. تيمشي مع الصباح وتيجي حتى ديك 5 ولا 6. هذه خدمته، هذه عادته. وهو كما تيقول مع 10 مشي يخدم، مع 10 تيمشي يجيب السكر وتيم واحد الحانوت، تيديروا لك الخدامة مولفين، هو الشاف ديالهم كما قال. ولكن شاف هذه زب الطوموبيل، شاف عينه في عينها وهبطات، لان ديك الطريق تدوز بزاف، الطريق تدي الطريق الوطنية تدي. ولكن شافها وجه وجهه. ولما تاكد، باش تاكد، لما تبع مول الطوموبيل بالموتور، مول الطوموبيل تدق، مع ان هذاك عنده موتور مزيان، عنده واحد الموتور ديك Aprilia وتيجري به، ولكن ما شدوش، والحمد لله ما شدوش. وقال لك سيدي مشيت للحمام لقيتها ما كاينش في الحمام، صافي عرفتها مشات تخبى عند دار النساب. قلت له دابا كون وصلتي على عند دار النساب ولقيتيها تما، يمكن قبل ما تهضر معاها وتكلم ما غتيري فيها انت، نتيري فيها سيدي. راه تابع عيني يا سيدي، تابع عيني. اودي قلت لي راه يحضر دابا. جلس جلس جلس. جلسنا ذكرنا مع السيد وكيل الملك، خبرنا بالقضيه. قال لك اودي التعليمات اللي كاينه، غتصنتوا لي في المحضر القانوني وتصنتوا لديك اختها، حيت اختها قالت لك ما جاتش، اختها ما جاتش. ولكن لاحظنا حنا واحد القضية بان اختها فاش كنا في الدار. تتقول لامها: شتي بنتك، شتي بنتك، شتي بنتك، اش تنقول لك؟ شتي هضرتي فين وصلات، شتي هضرتي فين وصلات. اذا هذيك السيدة شامة شي ريحه، هذيك الاخت شامة شي ريحه، عندها شي حاجة على اختها، عندها شي مؤاخذه، عارفه عليها شي حاجه، حيت تتقول لهم: شتي اش قلت لك. صدنا الراجل، عفوا، الراجل تيقول في المحضر ديالو الكلام اللي قلت لكم: اسيدي انا خدام، تنمشي مع 7 الخدمه، تنجي حتى 5 العشيه، تنتغدى تما، كذا كذا. مرتي مشات للحمام، انا شفت واحد السياره، هاد السيارة هاد النوع ديالها عطانا بانها 240 بيضاء، 240 بيضاء مرسيدس، وكذا كذا كذا كذا. وتيعاود لينا وجبد واحد الورقة من جيبو وقال لك: اسيدي ها الرقم ديال السياره، ها هو، انا مقيدو، انا من شفتو هرب عليا، هرب عليا، وقفت وقيدت النمره. وهو تيخدم ديك الخدمة وتما كاين داك ال carrière تيخدم، ومن حسن الحظ عنده واحد ستيلو ديالو يمكن باش تيقيد في الاشغال وداك الشيء، وقيد الرقم ديال الطوموبيل. قلت لي: واش هذا الرقم انت متاكد منه؟ راك متاكد منه؟ اش من نوع ديال الطوموبيل؟ مرسيدس. اش من مرسيدس؟ 240، 240، ما كاين باس. هنا اتصلنا مع وكيل الملك، عطانا التعليمات. التعليمات فيها بان ناخذ ليه السلاح، سلاح ديالو، ناخذ السلاح ديالو، هذيك الجويجه ولا نقولوا ال carabine، وتصنتوا ليه محضر قانوني، وطلبنا منه باش يجيب لنا الاوراق ديال السلاح، اي رخصه ديال حمل السلاح، l'assurance ديال عنده assurance. هو تيقول هو صياد، تيقول صياد، وقال الاوراق عندي. قلنا لي غتمشي تجيب لنا الوراق ديال هاد الجويجه. قلنا واخا. صيفطنا معاه الدري ديالنا، مشاو معاه. قلنا on sait jamais يمشي ويلقى المراة في الدار، ربما يلقى في الدار ويدير شي مصيبه. مشينا معاه، مشاو مع الاخوان، مشاو وجابوا الوريقات، ورقات عنده en règle، جابوهم. الصلاة على النبي. قلنا شوف اسيدي، الله يكثر خيرك، دابا غنقول لك واش بغيتي القانون ولا بغيتي دير القانون ديال يدك؟ انت راك كنتي غدير القانون ديال يدك وغتمشي ب 30 عام ولا بمؤبد، تمشي للحبس، تمشي للحبس وتبقى في الحبس. كون قتلتيها، الحمد لله ما قتلتيهاش، درتي القضية في يد المخزن، درتيها في يدينا، والصلاة على النبي. دابا انت غتمشي عند وليداتك وغدا غتكون عندنا، اذا جات تكون عندنا، ما جاتش تكون عندنا. اذا جات علمنا، قلنا ها هي جات، اذا جات قلنا ها هي جات، نعرفوا واش غنديروا حنا. اش غدير في هذه الحالة هذه؟ واش نديروا معاه بوليس في الدار يجلسوا معاه هذيك الليله؟ واش نشدو عندنا؟ شنو القانون تيعطينا نشدو عندنا وعنده جوج دراري في الدار؟ هذاك الكلب اللي قتل هذا غيدخل في المسطره اللي غادي نبحثوا فيها وغنديروا فيها انه قتل الحيوان وقتل الحيوان وكذا كذا كذا، هذه من جهة اخرى. ولكن اولا السيد خصو عنده ضمانه الحضور، السيد خصو يمشي لدارو، خصو يمشي لدارو وغدا يفرج الله. قلنا ديك المراة تصنتنا ليها، خت مراتو، تصنتنا تتقول راه جا ودخل الدار وكذا وكذا، ماشي تتشكي به، لا، غير تتقول اسيدي جا دق، قال لك فين اختي؟ بقى تيقلب، قلب الفوق والتحت كذا كذا، بغى يطلع للسطح، الكلب وقف ليه في وجهه، ضرب في الكلب. وتتقول هي سيدي ماشي مشكل الكلب، ماشي مشكل، انا ماشي مشكل، الحمد لله ما لقاهاش، الحمد لله ما قتلاش. لا انا محضر ولد، انا محضر. تيقول هذا الكلب ديال واحد صاحبي عطاه ليا وانا بغيت نربيه وكذا كذا كذا. مشاو فحال انتظروا الصباح، ولكن ديك الليلة كنا permanence تنقولوا يا ربي، لانه كنا حنا غادي نطلقوا مع 9 الليل، تنقول يا ربي فوقاش وصل 9 غنمشيو فحالنا، غنمشي يدير شي مصيبة مع 9 ونطيحوا فحالنا ونجبدوا فيها حتى الصباح، لان هذيك المصائب حنا تنعرفوهم. درنا مع السيد يجي عندنا لغدا، ودرنا مع باش يجي عندنا الشرطة القضائيه، يعني القضية خدات الشرطة القضائيه، واخا ان الدائرة هي اللي شاده ال permanence، حنا تنكونوا مع الدائره، ولكن القضية غدير الشرطة القضائيه. درنا ما يجي عندنا لغدا، ورينا فين يجي. جا هو وجات اختها، جاو بجوج، وجات امها، هذيك المراة كبيرة جات معاهم. قلنا لك لا فين داك الكلب؟ فين وصل؟ قالت لك سيدي راه داو دفنوه، راه داوه هو وصحابو دفنوه. لا لا ما كاين باس، قضية الكلب هضره اخرى، ذلك اللي طلق السلاح على الكلب وسط الدار كذا كذا راه حتى معاقب عليه قانونيا، ولكن هادشي من بعد. اختك فين؟ ما جاتش سيدي. قلنا لي عندها فين تمشي؟ اسيدي العلم لله، حنا ما عندنا حد هنايا، ما عندها فين تمشي. راه عندي اختي اخرى ساقت اخبار وراه جات هي وراجلها، قالت ما عندهمش وما جاتش عندهم، وهما راه واقفين قدام باب الكوميساريه. قلنا لواحد البوليسي عيط عليهم، سير وريه، سير عيط عليهم. مشى خرج عيط عليهم، تدخل واحد اختها وواحد راجل اختها اخر، ولا عندنا الام وبناتها بجوج ورجال بناتها بجوج جاو. وذاك الدري. بدينا في البحث، والراجل هذاك راجل اختها اللي جا جديد هو مراتو ما جاتش عندهم، ما جاتش عندهم، ما تحملش انا المسؤوليه. الراجل تيهضر معقول، ما جاتش عندي وما تبقاتش في داري، وكون جات عندي انا صدعنا ما نقبلهاش. ما جاتش عندي، واخا. اختها تقول لك ما جاتش في الليل، اختها تقول ما جاتش في الليل وشاده فمها. شتي بناتك، شتي هذا، شتي كذا، شتي طاطا، كل ساعة تنسكتوها بحال ام ساتر على بناتهم شي حاجة او مستراهم او كذا، الله اعلم. فين تمكن مشات هاد البنت؟ الله اعلم. فين عندكم بلادكم؟ في السراغنه. اش دابا داك حتى السراغنه؟ ما يمكنش تمشي حتى السراغنه، يمكن قلنا لهم ربما هربت لتم، ربما هذه تاكدنا بانها كانت في طوموبيل، كانت في طوموبيل هذه السيده، كانت في السياره. عطونا سميتها، خدينا كنيتها وخدينا سميتها وتعرفنا على la carte nationale ديالها وداك الشيء، وقلنا لهم bon غتجيبوا لنا التصويره ديالها، جيبوها لينا. علاش هاد السيدة دابا ولينا في هضره اخرى؟ لان ما جاتش للدار، ما عرفين مشات. اولا غنديروا البحث لفائدة العائله، من راجلها غادي نديروا البحث لفائدة العائله، ماشي غنديروا recherche. يعلم الله حنا واش كانت مخطوفه ولا كانت راكبه في الطوموبيل، واش هي ماشي هي وتخرج شي حاجه. نديروا محضر، نديروا البحث لفائدة العائله، وفي انتظار نشوفوا اشنو غيوقع. المهم هذوك الناس مشاو بحالهم، حنا وصل الوقت اللي وقفت الخدمة وخا مشينا في حالاتنا. مشيت انا لداري، عيط عليا الرئيس ديالي اللي معايا في la brigade، قال لي خرجتي؟ نعم. عيط لي مع شي 10 د الليل، قال لي خرجت؟ نعم. قال لي فينك؟ قلت له في الدار. قال لي اجي اجي، راه ولدات. حنا هاد بوس عندنا ديك ولدات هي متى تكون شي حاجة صغيرة وتتكبر، ديما حنا بوس نقولوا اجي با راه ولدات. قال لي راه ولدات اجي. قلت فينك دابا؟ قال لي اجي انا في la PJ اصاحبي، اجي عندي la PJ، اجي للبيرو. مشيت للبيرو، دخلت تلقى واحد جوج ديال الدراكيين جالسين في البيرو. السلام عليكم. السلام، بخير، صحة، لاباس، كذا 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 كذا. قال لك اودي راه هاد الدراكيين راه جاو يبوانتيو واحد السيدة لقاوها مقتوله، وجاو يبوانتيوها، خداو البصمات. كان ديك الساعة الدرك الملكي عندنا حنا تيجيو يبوانتيو، تيبوانتيو في la carte nationale في المدينه، تيجيو الجدرميه اللي حدانا، تيجيو للمدينة تيجيو بوانتيو على la carte nationale على شي واحد. تيجيو قال لك اودي راه جاو بوانتاو واحد خيتي لقاوها ميته وجاو بوانتاوها. عرفتي شكون قال لي؟ قلت له شكون؟ قال لي هذيك مرت ديك خينا. اوه، قال لي والله العظيم. قلت لك الجدرمي فين لقيتوها؟ قال لي ودي كاين واحد الرافع عندنا تما، كان واحد الطريق طالعه في واحد الجبل، وبجنب ديال داك واحد الكوديه عاليه، وبجنب ديك الكوديه كاينه واحد الهبطه كبيره، ولقاوها لتحت في الهبطه طايحة. قال لي عالية هذيك، قال لي تقريبا شي 40 متر، بقينا تحت طايحة بحال رماها شي واحد من الفوق. قلنا لي مرت هذيك، قلت للشاف واش ديك خيتي اللي نوض على ستالبا؟ قال لي يا شداها تما، شداها تما هذه، شنو تدير تما؟ قال لي. قلنا له نمشيو معكم. مشينا معاهم، تلقاو السيدة مضروبة في وجهها، هاد الجهة كلها مضروبه، ضربه شي طيحه ولا ضربه ولا والله مضروبه، واحد يد ملويه، يد مهرسه تما، مقتوله. حسب المعطيات اللي عندنا في التعريف ديالها اللي الهوية ديالها اللي عطاتنا العائلة هي هذيك، حتى البصمات ديالها اللي خداو الدرك هي. اتصلنا بسيد الوكيل العام، خبرنا بهذه القضيه، قلنا ليه ودي راه هذه القضية هذه، راه البارح اش وقع اش وقع اش وقع، جا واحد الراجل قتل واحد الكلب كذا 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 كذا، تيقلب على مراته، شاف مع شي مول الطوموبيل. عاودنا القصة كلها، قالنا خذوا انتم القضيه، خذوا انتم لان باديه من عندكم انتم. خدينا حنا القضيه، gendarmerie مشاو في حالاتهم، حنا خدينا شدينا القضيه، اي الجثة ولات حسب علين عندنا حنا. هنا عاوتاني رجعنا للراجل، رجعنا للراجل، قلنا له يا ودي واش انت متاكد من الطوموبيل اللي كانت فيها المراة وكذا؟ قال كان متاكد منها سيدي. 240، 240 سيدي صبيطه، صافي، الصلاة والنبي. قلنا له يا ودي نقول لك واحد القضيه، مرتك راه مقتوله، ماتت. كيفاش ماتت؟ بقى تيضرب في راسو. وبقينا دابا حنا واحلين، السيدة ما مضروباش في القرطاس، السيدة مضروبة في واحد البلاصة خارجه على المدينه، خارجه على المدينه، السيدة مرمية من واحد العلو طايحة الارض. ما حنا راجلها ما شكيناش فيه، واش راجلها زعما غير بداك الوقت القصير. اللي مشى عند الحمام ومشى هادي مشى تما وقتلها، ما يمكنش. ولكن هاد مول الطوموبيل 240 عندنا الرقم ديال السياره، مشينا تن pointer يو السياره، عطاتنا مولاها شكون هو. مشينا عند مولاها، مشينا عند مولاها الدار، ما لقيناش. خرجنا واحد المراة تتقول بانه راجلها، قلنا لها ودي فلان فلان، قالت لك راجلي هذاك. قلنا فين هو؟ ما كاينش. قلنا اش تيخدم؟ قالت لك تترزق الله. كيفاش تترزق الله؟ تترزق الله، شنو تترزق الله؟ في الخدمه. الخدمة اش تيدير راجلك؟ قالت هو من حافظة القران وتيعالج بالقران. تيعالج بالقران، تيدير رقيه شرعيه؟ قالت لك لا، هو فقيه. فقيه، وقولي فقيه، قولي فقيه، قولي فقيه، لان امراة بقات تتهرب على تتراغن على المهنة ديالو، تترزق الله كذا كذا. انا كنت نهضر معاها في ذاك النهار بحال عصبتني شويه. قلت لها فين عنده المحل ديالو؟ هنا في الدار؟ قالت لا. فين كاين المحل ديالو؟ قالت ورا السويقه. يلا معانا. قلت لها ما بقاش نخرج. علاش ما تخرجيش؟ وعطينا اللي غيورينا المحل ديالو. تعرفي شحال يوري المحل ديالو؟ قلت نعيط على خويا. نعيط على خوك. دخلنا للطوموبيل، بقينا تنتسناو السيد، خلينا تما في البيرو، مسكين تيبكي تيغوت. جا خوها، قال لك يلا نوري لكم خوها. هضرت معاه، قلت له خويا اش تيدير نسيبك؟ قال لي فقيه. فقيه تيداوي بالقران وداك الشيء. مزيان اخويا، فين عنده؟ قال لك المحل. مشينا تما لقينا المحل مسدود، ما كاينش هو تما. تاكدنا بانه ما كاينش لداخل، لان بقينا تنطلب من فوق لتحت، ما كاينش تما. قلنا يشوف الله يرحم والديك، بلا ما يزيد يكحلها ويزيد يخربقها ويزيد يدير شي مصيبة اخرى ويهرب ولا يبغي يهدر. عنده وليداتو، شحال عنده الدري؟ ثلاثه. هكاك الطوموبيل ديالو، الطوموبيل ديالو. واخا الا كان هو يجي عندنا، ما كانش هو كان مسلف شي واحد يجي عندنا. المهم حنا غنخليو ليه استدعاء وراه ملزم باش يجي عندنا، راه ملزم. ثاني حنا نبغى نحيدو شريك موت عمي، غنمشيو ليه غدا في الصباح في العشيه، غدا في الصباح في العشيه، بلا ما يعذبنا ويعذب راسو. يجي يواجه، يجي يواجه، يقول اشنو كاين. رجعنا خبرنا النيابة العامة بهذه الخدمة اللي درنا، قلنا بان عطانا على السيارة اللي تيتم السيد بانه كان فيها وداك الشيء، والسيد درنا معاه باش غيحضر. قلنا ديك اختها، قلنا شوف دابا حنا غنتسناو التشريح الطبي، لان السيدة غدور في التشريح الطبي، ومن بعد التشريح الطبي غنسلموكم الجثة. هذيك اختها قالت لي بغيت نهضر معاك السي خراز. قلت لها هي لا لا، بغيت تهضري معايا انا؟ إيه. قلت لها bon هضري مع الرئيس ها هو. قالت لي هضر معاك. قلت لها خرج السيد الرئيس. قلت لها هذه بغات تهضر معاك. هو نوض قال اجي اجي برا. خرج معها الرئيس وخرجت معها انا، لان الرئيس غادي يقول شي هضره مهمه، هو المسؤول الاول في la brigade، هو اللي خصو يعرف اش غتقول ليه. قالت لنا سمعتوني انا من نهار جيتو عندي وانا تنغوت وانا تنخاصم وانا تنغوت وانا تنخاصم. قلت لها هي. قالت لك هذاك راه فقيه. شكون هو؟ مول الطوموبيل راه فقيه. راه مابغيتش نبقى نهضر قدام راجلها. قلنا لها باش تعرفتي فقيه؟ قالت لك اسيدي انا واحد النهار خرجت انا وياها وقالت لي غدا لواحد الشغل يلاه معايا، وهي دينا عند داك الفقيه، هذاك الفقيه مول الطوموبيل 240. وبقينا قالت لك تسنى واحد السيد هو غيجي دابا عندي بغرض، هو يوقف داك مول 240 وقالك زيدو زيدو. زدت معاها، السيد جبد داك الكتوبه، على سلامتك كذا كذا، جبتي ديك السخره؟ قالت لي إيه، مداتي الفلوس. قالت لها مالك؟ قالت لها الراجل غيفلت ليا من يدي. قالت لها انا راجل غيفلتك من يدك؟ قالت لها راجلي. اولا قالت لها غير التماره والعذاب والروينه اش غيفلتك من يدك؟ اش بغيتي انت بهذا الشيء هذا؟ ناض هذاك الفقيه، تتقول هي، قال لها تسني عافاك انت قدام الباب. على اختها، هي تقول اختها نوضي خرجي، نوضي نمشيو بحالنا نوضي. قالت لها غتسناي. قالت لها نوضي خرجوا بحالنا، وهي تخرج. خرجت هي وياها. تتعاود قالت لك واحد النهار كانت في السويقه خارجه بوحدها الاخت، قالت لقيته واقفة معاه خدامه تهضر معاه، وانا من سمعت بانه مول الطوموبيل 240 عرفتو هو داك الفقيه. ما بغيتش انا نتسرع ونقول لكم الهضرة، صافي دابا بان كلشي. تصنتنا دوك الناس، قلنا لهم السيدة راه ماتت وراه غنعلموكم فوقاش غتجيو ديوها، والبحث جاري في هذه القضية هذه، حنا تنبحثوا نتسناو الاخر يجي. فعلا الاخر النهار الثاني جا عندنا، وجا في الصباح وجا مع 9 وجا، لقيتو انا واقف في ال couloir. قلت له شنو عندك الشريف؟ انا ما عرفتوش، ولابس جلابه. وقال لي ودي انا راه استدعيتوني باش نجي لهنايا. قلت له تفضل شكون انت؟ قال لي انا استدعيتو جيتو عندي للدار. انت هو الفقيه. مشيت عندك الحانوت، هي جلس جلس، تفضل تفضل سي تفضل. حنا نجلسو، قلنا ليه قول سيدي انت مول الطوموبيل؟ قالنا اي انا مول الطوموبيل. انت اللي كانت معك السيده؟ هو يقول لي شكون السيده؟ وانا قلت ليه شوف الله يرضي عليك، الله يرضي عليك، راه حنا السلطة القضائية هذه وحنا l'APJ، وها المعلم ديالنا غيدخل دابا، والمعلم ديالنا راه ما يقدش يصبر لك اللي غتصبر لك انايا، راه اللي كاين غتقولو. انت راه كنتي مركب هذيك المراة، وانت راه شتي راجلها فاش كان بالموتور، وراجلها راه شافكم، وراه قشعتي وقشعكم وتبعك بالموتور، هربتي وهربتي وزدتي. ولكن ما هربتي انت وديك السيدة هنا اش وقع؟ السيدة مقتوله، سمعتي؟ السيدة مقتوله، هادشي اللي بغيت تعرف، سيده ميته، ماتت السيده. انا تهضر معاه هو يدخل الشاب، دخل السلام عليكم السلام، chef brigade ديالنا دخل السلام عليكم السلام، كان راجل تعرف اش تيدير، راجل pigiste تعرف اش تيدير. قلت لي هذا هو، قال لي بديتي معاه كمل معاه. قلت لي لا راه انا نعطيك انا غير البدايه، اش قلت لي اش قلت لي اش قلت لي. قال لي واخا، toute façon جلس هو، جلسنا حنا، قلنا نعاود لينا سيدي اش وقع. قال لك اسيدي انا سقت الخبار، سقتي الخبار ديال، سقتي الخبار ديال انها ماتت. شكون اللي قال لك بان سقتي الخبار انت مات؟ شكون اللي قال لك؟ شكون اللي قال لك؟ وسقت الخبار بان السيدة توفات. شكون اللي قال لك؟ فين منين خرجتي هاد الخبار هادي انت؟ حنا مشينا لدارك عند مراتك ما قلنا لها والو، مشينا مع نسيبك للحانوت ما قلنا والو، خلينا لك استدعاء، انت جيتي، شكون اللي قالها لك؟ هذوك العائلة كانوا هنا راهم خرجوا، واش تلاقاو بك العائلة ديالها؟ قال لك لا ما تلاقاوش بيا. واشنو وقع؟ قال لك انا رجعت للبلاصه فين لقاو الجدارميه، وقال لي الناس بقيت تما تندور نتبرم، سقت الخبار، قالوا لي الناس روح السيدة لقاوها ميته هنايا وهذا وهذا. وشنو وقع؟ شنو وقع لك بالزربه؟ قال لك اودي انا ما نكذبش عليكم، انا فقيه، انا فقيه، وهذيك السيدة جات عندي واحد المرة وبغات واحد الجدول، واحد الجدول بغاتو باش يكون عندها القبول مع الزوج ديالها، مع راجلها. لا عندها شي مشكل مع راجلها، كان عندها مشكل مع راجلها، وراجلها سيدي يمكن بغى يتزوج عليها ولا الله اعلم، وقالت لي انا خفت راجلي يتزوج عليا، ودرت لها واحد الكتاب، وبقات يمكن جاب الله فيه التيسير زيد، وبقات تجي عندي مرة مرة تجي عندي. وعلاش تجي عندك؟ وقال لك تجي عندك بحال هكا شي وحده قريبه ليها من الفاميلا او شي صاحبتها شحال تجيبها ليا، هادشي اللي كاين. تجيب لي بحال هكا شي واحد من العائلة ولا شي واحد تعرفو مريض او شي واحد باغي شي حجاب ولا شي كتاب تجيبو ليا. اذا ولات خدامه معاك، وماشي خدامه معايا تجيب لي ال client وصافي، خدامه معاك تجيب لك ال client، تجيب لك الناس، ولا الى هذه مراة هذه كذا هذه كذا، هادشي اللي عندك، هادشي اللي كاين، هادشي اللي كاين، صافي هادشي اللي كاين. واش كنتي دير انت وياها في الطوموبيل؟ كانت معاك المراة في الطوموبيل، كنتي دير انت وياها؟ علاش هربتي من راجلها؟ علاش؟ وقال لي اش غنقول لكم، انا اللي عطى الله عطاه، انا كما نخبي. قلنا لي ما عندك ما تخبي، هذه راه روح، راه روح هذه، ودير انت وياها اللي درتي، ولكن خصك تعرف اشد ما كاين في هذه الجريمة هو القتل، هي الروح. اما الشيء الاخر اللي عندك بها علاقة حنا غنجبدو كل شيء. وقال لك اودي انا وليت انا وياها ولات خليله ديالي، ولات صاحبتك. اي ايوا قول هكاك صاحبتي. ايوا اش كنت تدير؟ قال لك حنا بحال هكا تنخرجوا تنمشي لواحد المحل عندي شوية عن العروبية خارج من هنا، تنمشي انا وياها، انا ما كان ما نخبي عليكم، وراه اختها عارفه، اختها عارفه، عارفه اختها، هي تتقول لي اختي عارفه كل شيء، وشحال من مرة خاتني معاها وسلمت عليا وكذا وكذا. هنا تيبان لينا بان اختها لما كانت تغوت مع ما تقول شي بنتك، ولما كان نقول لكم الحقيقة، ولما كان لقيتو معها واحد المرة، اختها كانت عارفه، هو كان عارف بان اختها عارفه، وربما حتى ديك اللي ميته عارفه بان اختها عارفه. اللي ما عرفش هو ذاك الراجل المسكين، هو اللي ما عرفش. قلنا له يلاه معانا، خرجنا معاه، قلنا له ورينا فين تديها. دانا خرجنا على المدينة، كاين واحد فلاحة، كاين شي جرادي، دخلنا واحد la piste، مشينا لواحد المحل تما، لقينا فيه واحد السيد تما حتى هو ساكن تما، زوفري بوحدو، تيخدم تيصاوب النعناع وتيصاوب شي دوك الجرادي البحيرات الصغار تيخدمهم. وقال لك هنا ساكن. قال لك هاد الارض ديالي، هاد الارض وهاد السكنة راه كانت السكنة ديالي. فيك تجي انت ويا هنا. حل الباب، دخلنا، كاين واحد البيت فيه هنا واحد الفراش، فيه فراش هنايا، فيه واحد الطابله، فيه تلفزيون، فيه واحد الثلاجه. واحد الدري ولقى واحد ال sac، sac صغير، حلوة شافوه، لقى فيه مكياج وفيه هذا. قلنا لي انت مزوج؟ قال لي ايه مزوج. ايه، وهاد ال sac ديال قال راه ديالها، كانت خلاته هنايا، تتخليه هنايا، مخليه واحد ال sac تما داير فيه الدوزان، داك المكياج وداك الشيء. وعاودين داك الشيء كيوقع، يلا يلا عاودين دابا كيوقع عاودينا. قال لك داك النهار مشينا، المهم انا عارف راجلها، تعرفو مزيان، وهي تتعرفو، وهي راه شافتو وشافها الوجه في الوجه، لان حنا كنا دايزين من تما وما نويناش غنتلاقاو به. واحد الطوموبيل كانت قدامي، ralentit، هو بالموتور ما بغى يقطع، شاف فيا، شفنا فيه، قال لك صافي ما رجعش للدار، بقات تغوت في الطوموبيل. هو تابعنا، تنقول لها هو تابعنا، وهي بقات تضرب لها في خاطرها وتجر شعرها، ها هو اللي خرج راسي، ها هو تتغوت تتغوت تتغوت. قال لك انا المهم كنت غادي بان ايه، قالت ما دينيش للدار والو، ما مشيش للدار، ما بقاش عندي ندخل لداري، غيقتلني غيقتلني، وراه عنده سلاح وراه غيقتلني وراه كذا وراه غيقتلني، ما دينيش للدار. قال لك بغيت نردها المحل ديالي تما، نخليها حتى نشوف الامور كي تخرج. قال لك ما طلعنا في هذه العقبة هذه، كان واحد القنطرة صغيرة طلعنا. قال لك واحد الوقت يتحل الباب ديال الطوموبيل وانا غادي مجد، هذا الباب ديال الطوموبيل ترمات، ترمات من الطوموبيل، ترمات من الطوموبيل وطاحت لتحت. واش درتي؟ قال لك انا كملت الطريق، انا خفت شي طوموبيل تشوفني، كملت الطريق، مشيت حتى ليه حتى المحل عندي، وخرجت من تما ودرت ورجعت عندي للدار عندي وخليتها ناس الدنيا، وطلعت تما ومشيت تنسول، قال لقاو شي وحده ميته عرفتها هي. اذا هو كان غادي معاها في الطوموبيل وهي تتغوت ليه في الطوموبيل، هذيك الفضيحة تفضحات، وخدامه تتغوت حسب ما تيقول هو، وتتقول من طلع ديك la pente تحل الطوموبيل وغادي بسرعة لانه باقي خايف، ربما تقول الاخر يتبعني في شي طوموبيل شي حاجه، باقي خايف على الطوموبيل. ترمات ترمات من الطوموبيل، تكركبات طاحت لتحت. كاين واحد قلت لكم واحد شي 30 متر 40 متر، كاين تما الحجر، هذيك البلاصة مطلعينها، مطلعين الطريق باش يوصلوها لواحد القنطره، مطلعين الطريق، كاين واحد الحافة تما والترمات. الطب الشرعي l'autopsie داروا لها، تيقولوا عندها fracture في الراس، عندها fracture، ضربه في الراس، fracture ومهرسه من يديها. حسب المعاينة ديال الدرك الملكي تيقولوا السيدة طايحة طايحة وعلى راسها، اي ميته وطايحه هكا ويديها مهرسه تحت منها. هذاك السيد بحثنا معاه، قلنا واش قتلها ربما وجرمها تما. قلبنا ليه الدار ديالو فين قال لنا داها، قلبناها مزيان، لقيناها مرتبه، ما لقيناش شي حاجة اللي هي مرونة، ما لقيناش شي اثار ديال الدم. دينا الناس ديال التشخيص القضائي، ربما يكون قتلها تما وداها. قلبنا الطوموبيل مزيان، عمقنا البحث مزيان، وتاكد لنا بان السيد فعلا بحال هو غادي بديك السرعة والسيدة ترمات ترمات، انتحرات، لا بغينا نقولوا انتحرات انتحرات، او شوف شنو في نيتها. هو تيقول طيلة الطريق اللي غادي بها وتنتف شعرها، تنتف شعرها وتضرب وتنتف تتغوت، خرج على راسي، خرج على ولادي، خرج على كذا، خرج على كذا، خرج على كذا. هذاك السيد من بعد دخل l'autopsie وتيقول بان عندها fracture الراس هنا، ديك الضربة اللي شفنا على وجهها ولا داك الشيء. تيقول بان فيها الحص في شعرها، الحص ديال داك الرمل من تحت، تيقول فيها الحص ديال شعرها. السيد قلبناه ياك ما فيه شي خدوش او قمش او كذا، ما فيه شيء. شاد في كلامه بان ترمات ليه من السياره، شاف هذا الكلام ديالو. الطبيب ما عطاناش بانه شي عنف بشي اداه، ما قالش بانه مضروبة بجنويه، بموس، بشاقور، كذا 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 كذا. هذيك البلاصة واش يمكن لها طاحت منها تموت؟ ايه تموت، واخا يطيح منها الواحد غير ينقز من تما، واحد يجي مثلا من ديك الجهة ونقز مثلا على خاطرو غيترس من رجلو ولا يترس من ظهرو ولا شي حاجة، شي حاجة اللي هي تتحمي الواحد ما يطيحش، ما كاينه شيء، ما كايناش. كاينين واحد الحديدات دوك اللي تلصقوا فيهم داك ال garde-corps، داك la main تلصقوا باش ما يتيجيكتاوش، محيدوا شي حد، بقاو غير الحديدات خاويين، شي واحد سرقوا. السيد عطيناه الجثة ديال مراتو، مشى دفنها، مشى دفن مراتو، ولكن هنا ما بقيناش قدو نهضروا معاه علاش قتلتي السلاح، علاش قتلتي الكلب، علاش قتلتي، انه ما جات شيء. نقولها حتى نذكروا فيها حتى وكيل الملك، درنا غير في الديباجه ديال القضية باش مشينا وباش انتقلنا وباش مشينا لتما ولقينا كلب ميت وداك الشيء، ولكن ما بغيناش ناخذوه قتل حيوان وكذا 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 وكذا. هذاك السلاح واخا ديال السلاح بقى عنده، لانه خلينا عندنا حنا وداو في المخزن ديال الاسلحة اللي في ال commissariat، بقى تما، بقى تما. انا من بعد ما عرفتش شنو وقع بداك السلاح، لان خليوه تما، ما بغيناش نسلموا السلاح ديالو، خفناه يدير شي مشكلة في راسو او في ولادو او يمشي العائلة ديال نسابو يتهمهم بشي حاجة ويدير شي مصيبه، الناس يبقى هو ولادو. هذاك الفقيه قدمناه رغم ان مراته تتقول الخيانة الزوجية تنازلت ليه باش تفلت، ولكن المحكمة ما رحماتو شيء وخدات 3 سنين ديال الحبس. غيقولوا الناس انا هو 3 سنين، واشنا هي 3 سنين؟ 3 سنين ما قتلهاش، لا ما قتلهاش. الفساد كاين، تنازلت ليه مراته. الفساد كاين، تنازل ليه مراته. هي تعرفت معاه او تصاحبت معاه على الطريقة ديال الخدمة ديالو ديال الفقيه. اش داها تما؟ واش مشات مع شي وحده وتعرفت معاه تما؟ تعرفت معاه، مشات مع شي وحده، واش مشات معاه هي نيت على شي غرض؟ ولكن حسب البحث اللي درنا مع ختها ومع راجل ختها ومع خوتها، هذاك الراجل مسكين بعيد على ذاك التخربيق ديال اللي يمشي مع العيالات ولا غيتزوج عليها وداك بعيد. يمكن كانت بغات تسحر شي واحد اخر، هي شي واحد اخر، لان اللي عوج عوج. وتما تعرف مع هذاك الفقيه، تعرف معاه لواحد الحد اللي زعما ودات اختها عنده، زعما اللي اختها عرفتها معاه، ولا عارف اختها ولات عارفاها معاه، لان في الاخر تنهضر مع اختها، قلت لها وانت راكي عارفاها، ما بقيتش تقول لنا تهضر، قالت كان عارفاها معاه. انا من شفت هذيك المرة دخلتني عنده ولقيتها تتوقف معاه، ماشي مرة واحده، شحال من لقيتيها؟ ولقيتها شي جوج مرات. اذا لقيتها معاه وراه شي تنغوت على امي، واش غندير؟ نفضحها؟ فضحها وهي اختي وعندها وليدات. اذا عارفها معاه، ولكن السيدة عارفه راجل اش تيسوى، عارفاه راجل، لان كون عرفاتو قميمه كما تيقولوا وما تديهاش فيه، ما تتخافش منه، كون رجعت للدار وجبهاتو تقول لي السيد هزني ولا كذا في سبيل الله، ولا مشيت غير هنا وتغوت لي في وجهه. عرفاتو واعر، عرفاتو خطير، عرفاتو يقتلها، عرفاتو يقتلها. وحنا من لقينا ذاك الراجل، لقينا واحد الراجل كامل وراجل بنفسه حارة انه ولا في واحد الحياة هيجان وخافت منه، عرفاتو واش تيسوى. ومع ديك السرعة ديال الطوموبيل ترمات، شوف ترمات من الطوموبيل، ظنيت انا مشات من اجل الانتحار، وكان لها ذلك وانتحرت. والاخر كما قلنا مشى للحبس. وبزاف العيالات تيتبعوا هاد الفقهاء، وبزاف العيالات طاحوا في خيانة الزوجية مع الفقهاء. هاد انا ما تنقولش فقهاء، فقهاء بمنهم دوك الشيوخ اللي تيحثونا، تنشوف يهضروا في الدين ويتكلموا في الكلام ويديروا هذا. انا تنقول فقهاء دوك اللي مقابلين ديك الكتيبات اللي تيخدموا مزيان. اما اخرين مساكن تيصليو وتيهضروا في الحديث والدين وكذا والرسول وهذا وهذا صلى الله وسلم وداك الشيء، هذوك لا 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 بعد لا. تنقول دوك لان محوينتات وبنيتقات وبيتات ودويرات، دار معزولة وديال شي وحدين تيمشيو يجيبوا لي العيالات وتيخطوا ديري لي البخور، ديري لي كذا، ديري لي كذا. هذوك خرجوا عليها، شحال من مرة خرجوا عليها، شحال من مرة خرجوا عليها، وشحال من مرة خرجوا عليه، شحال من مرة حمقوا. هذوك اللي تيخدموا ماشي كيتسمى الرباني والشيطاني. الرباني فقال تيخدموا الرباني، تصنت ليهم. الرباني هما ديك الفقهاء اللي كان تيجيو عندنا للدار بكري، عقلتو لما تنمرضوا حنا في صغرنا. يمكن نتوما المغاربة كلكم عشتوا في هذا الشيء، ولكن تنذكر الناس اللي في l'âge ديالي واللي قدي. حنا في صغار كنا كان في مرض شي واحد عندنا في الدار، حنا عمرنا عيطنا على الطبيب للدار. راه كانوا عندي صنع، عندي خمسة الخواتات، وانا عمرنا ما عيطنا على الطبيب للدار، ما عمري ما عقلت انا على الطبيب دخل عندنا للدار. يمكن بعض الناس غتجي هادشي غريبه، الناس اللي تيقولوا الطبيب الو الدكتور اجي عندنا وتيجي. حنا لا، اما تمشيو عنده ال dispensaire ولا سبيطار الدوله، اما شي حاجة l'urgence، شي واحد فينا الدرسه ولا تيغوت ولا السخانه ولا كذا، تمشي نجيبوا الفقيه اللي في المسجد، اللي تيقرا القران باللواح واللي تيقرا الجلب واللي تياخذ لها الربعيه والحديه واللي تيصلي بالناس. ذاك الجوامع الصغير تيجي عندنا وتيدخل وحنا صامتين وتيتعشى معنا وتيجبد داك الكاغيط ديال قالب السكر، الكاغيط الزرق، وتيصاوب واحد المجمر صغير وتيبقى يكتب لنا هذا علقي لي في الصوفه كحله، هذا علقي لي في الصوفه بيضاء، وتيدير السلافه ويدير فيها ديك القران وتيكتب فيها ديك الايات القرانية ويمحي ويكسر هذا. وكنا تنخرجوا لاباس. هذوك تيتسموا بالرباني. والدري الصغير كان فيه العواقه ولا كذا ولا كذا تيداويو، واللي فيه السره واللي فيه بزاف الامراض كانوا تيداويو دوك الناس اللي قلال ما بقاوش عندنا في المغرب. ولاو هاد صحاب الشيطاني بزاف، هادو تيتعلموا ديك الشيطين ديالهم والنصب والاحتيال، وتيطيع على المراة. Surtout المراة اللي كانت عندها مشكل مع الراجل وتيدوز ليها من جوايه اخرين، شحال من خرجوا عليها، شحال شحال شحال. واما تطيح شي طيحك بحال هذه وهذيك، وكذلك يفعلون كاك تيديروا خياتنا، لان تتعزل مع ديما غير بيت هي وياه، تتقسم معاه السر هي وياه. انا راجلها، راجل مع امراة، وتيكتب لها غير هما بواحد المسد ديالهم داك البيت، تيوقعوا بزاف المشاكل بحال هادو. ها هي مراة مشات الضحيه، خدات جوج وليدات ومشات لقبرها. الراجل تيتم مسكين بقى مع دوك جوج وليدات، يعلم الله في غادي كيفاش غتكون الحالة ديالو، يعلم الله كيفاش داير وليداتو. الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. وهذه راه افاده، تبغوا شي حاجة ديال الله سبحانه وتعالى، واللي بغى يشد يشد بالله، واللي بغى يشد يشد بالله. وهذه غير شعوذه وهذاك غير مصائب، والله واحد تيحيد يدو من يد الله كما قلت لكم، المراة تتحيد يديها من يد الله وتشد في يد الشيطان. الله يحفظنا ويحفظكم، يحفظ وليداتنا وليداتكم. السلام عليكم ورحمة الله.